عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. الأحباب ديالي، مرحبا بكم معايا هذا النهار. عندنا فيديو جديد. غنبداو على بركة الله. غنصايبوا إن شاء الله كيفاش نتعلموا كيفاش نفتحوا الفتحة ديال نصف طوق في هذا القفطان هذا، أو لا اللي بغى يفتحوا في الجلابة. غنبداو ان شاء الله على بركة الله. بسم الله. غادي اولا غادي نجيبو الثوب ديالنا نحطوه بحال هكا بهاد الطريقة هادي، وحنا تنينا هنايا في هاد الجهة اللي جاية في القدام بحال هكا، تنينا هنايا 1 سنتيم هكا، ودرنا ليه التنبال بحال هكا، يعني نشبناه بحال هاد الشكل هذا، بقينا هابطين معاه حتى الهبطه حتى لتحت، يعني سنتيم من هنايا وسنتيم من هاد الجهة هادي. من بعد ان شاء الله غادي نحطو بحال هكا الثوب بحال هكا مقاد، نقادوه مزيان، وغادي نجيبو المتر ديالنا اللي كنعبروا به، يعني حنا غنشوفوا القياس اللي بغينا في النص، نصف الطوق ديالنا. يعني كاين اللي كيبغي يدير فيه 38 او لا 40 او لا على حساب كل الطول ديال كل سيده، او لا كل وحده شنو كتبغي، واش دير نصف الطوق طويل او لا شوية، على حسب كل واحد شنو كيبغي. المهم انا عندي غندير 38، غنعبر 38 سنتيم من البداية ديال نصف الطوق من هنايا، من الفوق من جهة العنق من هنايا ندير 38 سنتيم بحال هذا الشكل هذا. غنطراسيها بالقلم من هذه الجهة هذه، ونحاول نقادها مع الجهة الثانية، حيت راه غادي نقطعوا الثوب من هنا ومن هنا. هانتوما بحال هذا الشكل هذا، عندي هنا 38 سنتيم. الخطوة اللي من بعد غادي نشوف العرض اللي غنخدم فيه نصف الطوق ديالي، يعني انا محتاجه 6 ديال السنتيم اللي غادي ندير في النص الطوق ديال الراندا اللي غنخدم بالراندا، غندير 6 ديال السنتيم. غنجي لهذا المكان اللي انا علمت هنايا، وغادي نحاول ندير 6 سنتيم، غادي نجيبها نقسمها في الوسط باش تجيني 3 سنتيم من هنا و3 سنتيم من هنا بحال هكا. غنجيبها في الوسط، يعني هنا 3 سنتيم وهنا 3 سنتيم، يعني عندي 6 ديال السنتيم. غادي نعبر نطراسي هنايا ونطراسي من هاد الجهة هادي الثانية بحال هاد الشكل هذا. من بعد غادي نجيبو المقص، وغادي نقطع هاد 3 سنتيم اللي عندي من هاد الجهة، وعاوتاني هاد 3 سنتيم اللي عندي من هاد الجهة الثانية. نتاكدوا منها واش مقاده لينا، واش جاية وحده فوق من وحده. هانتوما يعني هنا عندي معلمين من هنا ومعلمين من هنا، يعني باش يجيني نصف طوق مقاد بحال هذا الشكل هذا. كنقادو باش ما تجيناش واحد الجهة ماشي بحال الجهة الثانية، يعني كيجيو بحال فاش كنخدمو، يعني كتجينا الخدمة مقاده، كل حاجة في بلاصتها. هنا عندي 3 ديال السنتيم بحال هكا. غادي نجيب المقص وغادي نقطع من هنا هاد 3 سنتيم. غنحاول نثبت بواحد الابره باش ما يبقاش يترجل ليا الثوب. باش يجيني مقاد. هانتوما بحال هذا الشكل هذا، يعني ها هو دا مقاد. دابا غنمشي نيشان هاد البليصه هادي، نحاول نعلمها باش ما تجيش عوجه. بسم الله. هانتوما بحال هذا الشكل هذا انا قطعت، يعني فاش غادي نحلو غيعطيني داكشي اللي انا بغيت. هانتوما بحال هذا الشكل هذا ها هو قطعناه جا مقاد. دابا غادي نجيو للمرحلة الموالية، نحاولوا نتنيو هذا بحال هذا الشكل هذا ونبلوه، نمشيو معاه بالتنبال من هنا، وبنفس الطريقة لهاد الجهة الثانية نبلوها حتى هي. غنبلهم ومن بعد غنوريكم الطريقة يعني اولا المرحلة الموالية. غنحاول نبل هاد الجهة هادي. من بعد ما نبلنا هاد الجهتين بجوج، يعني هادي وهادي، يعني تنيناه بحال هاد الشكل هذا. المرحلة الموالية يعني كيبقى عندنا النص هو هذا، يعني هنا عندي متني وهنا متني، يعني متنيين هاد الجهتين ومتنيين هاد الجهتين، يعني كيبقى ليا نصف الطوق داير بحال هاد الشكل هذا، بحال الشكل ديال يعني غادي هكا مستقيم. غادي نجيبو هاد البليصه هادي وكيتسنى هاد المثلث هذا كيرجع لداخل، يعني من هنا ومن هنا، يعني هاد الجهتين كيتسناو بحال هاد الشكل هذا مقادين، وكيعطينا نصف طوق مقاد بحال هاد الشكل. كيتنيو بواحد الشكل اللي هو مقاد. الشكل النهائي ديالو هو هذا، يعني كيجي نصف طوق مقاد بحال هذا الشكل هذا. انا غادي ننبل من هاد البليصه من هنا ومن هنا، ومن بعد ان شاء الله في الفيديو الجاي غنوريكم كيفاش غنبداو الخدمة ديالنا فيه بالرنده. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وإلا عجبكم ما تنساوش les likes واشتركوا، اللي ما مشتركش في القناة يشترك، مرحبا به والف مرحبا، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله ورعايته.